السلام عليكم خوتي خواتاتي، جيت نشارك معكم واحد الفيديو، واحد الكيك رائع، يعني غزال واعر واعر واعر. هانتوما كيفاش كتجي هائلة بالكنافه، يعني بالكنافه باش غادي نصاوبوا هاد الكيك وبالمكسرات، كتجي غزاله ما شاء الله. نفعكم مع وليداتكم في هاد المدرسة. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، يعني تستحق التجربة وحجم يعني تبارك الله كبير. هانتوما كتشوفوا. يلا الخوت خليكم مع الطريقة والمقادير، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. شوفوا تبارك الله كتجي كبيرة. يلا خليتكم في امان الله.